مساء الانوار حبيباتي الغاليات، نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ونلقاكم فيديو ديال هاد النهار هذا في احسن الاحوال. اليوم جيتكم بواحد الكيك قنبله رائعه جدا، واحد الكيك تركي. هو عباره عن كيك بشلاله الشوكولاته، كيجي رائع وفي المنظر خطير جدا، وكذلك في المذاق. طبعا غادي نحتاجو لهاد الكيك هذا 4 ديال البيضات متوسطي الحجم، غنحتاجو 2 خمارات ديال الحلوى من وزن 10 غرام، غنحتاجو فانية وحده، قبيصه ديال الملحه، 2 معالق ديال الكاكاو المر، غادي نحتاجو نصف كاس صغير ديال الماء العادي، غنحتاجو كاس معمرش ديال العنبه ديال السكر، كاس معمرش ديال الحليب، كاس معمرش ديال الزيت النباتي، و2 كيسان ديال الدقيق. دائما الدقيق على حسب الخليط، على حسب الدقيق عفوا. مهم حتى تحصلوا على الخليط اللي غادي نحصل عليه انا. غادي نطربوا البيض بدرجه حراره المطبخ طبعا، مع السكر حتى يطرغوا ويتبدل اللون ديالو ويخفاف عاد باش نضيفوا عليه باقي المقادير. كنضيفوا كذلك الفاني والمكونات الاخرى شويه بشويه. المهم الدقيق طبعا مغربل، غنضيفوا كذلك الماء والزيت والحليب. نبداو بالسوائل هما الاولين، عاد باش نضيفوا الدقيق منخول كما قلت لكم، والكاكاو والخمارات بزوج. ممكن كذلك تستعملوا الطراب اليدوي، غير هو الطراب الكهربائي يعني كيعطينا واحد النتيجه رائعه. كنحصلوا على واحد العجين اللي هو خفيف بزاف كما كتشوفوا. وكذلك هذاك الكميه ديال الماء اللي ضفنا، نصف كاس صغير ديال الماء، هذاك هو السر اللي كيخلي لنا الكيك ديالنا كيجي خفيف وتيجي عالي. ممكن كذلك تضيفوا عوض الماء ملعقه كبيره ديال الخل حتى هو كيعطي نفس النتيجه. صافي غادي نضيف الدقيق شويه بشويه كما قلت لكم، الدقيق على حسب النوعيه ديالو. المهم حتى تحصلوا على الخليط العادي ديال الكيك عادي، يعني ما هو ثقيل ما هو خفيف، كيف ما غادي تشاهدوا الان. انا خديت واحد المول، من الاحسن يكون صغير واحد شويه، حيت ما حدو كيكون صغير ما حد الكيك ارتفع لينا في السمك ديالو. صافي وغلفتو بالورق الزبده بعد ما دهنتو بالزبده باش داك الورق يشد مزيان. وغادي نخوي فيه الخليط دائما يعني فاش نكونوا تنخويو الخليط كنهزو حتى الفوق باش داك الهواء اللي تيكون فيه يتحيد منه.
صافي. وغادي في هاد الاثناء انا مسخنه الفران على درجه حراره 180. غندخل الكيك ديالي يطيب من التحت ومن الفوق على درجه حراره 180 كما قلت لكم لمده 20 حتى ل 25 دقيقه، ونتلاقاو من بعد. بالنسبه للحشوه ديالنا غادي نحتاجو كريم شانتيي، ممكن تستعملوا هاد العاديه او ديال الكاكاو. انا غادي نخلط بيناتهم، غادي نستعمل وحده عاديه ونصف وحده ديال الكاكاو. غادي نستعمل كذلك كأس ديال العنبه ونصف ديال الحليب البارد، وكذلك بسكوي، اي نوع من البسكوي عندكم. انا خديت هذا ديال الهرنيس، ممكن تاخذوا هذاك ديال الشوكولات كذلك. عندي كذلك البندق واللوز، ممكن تعوضوه باي نوع من المكسرات عندكم. وعندي حبيبات الشوكولاته اللي متوفره يعني فيما مشيتو. صافي هنا خديت الكريم شانتيي. انا فقط استعملت كيس ونصف كما قلت لكم. الى استعملت جوج الاكياس فغادي تضيف واحد شويه ديال الحليب. صافي غادي نضيف عليه غنضيف عليهم عفوا كاس ونصف ديال الحليب البارد، وغادي نخلط كريم شانتيه ديالي من 3 حتى ل 4 دقائق حتى تطلع مزيان، عاد باش نغطيها وندخلها المجمد تبرد مزيان. في هذا الاثناء انا مخرجه الكيك كيف ما كتشوفوا كيتنفخ، كيجي رائع جدا في السمك ديالو، واخا يتشقق ماشي مشكل. يعني المذاق رائع جدا، وكذلك تيجي خفيف خفيف خفيف، واحد بحال جنواز ديال الكاكاو كما كتشوفوا. هنا غادي ناخذ بعد ما حيدته من المول طبعا غادي ناخذ واحد السكين، وغادي نحاول يعني ما نوصلوش حتى لتحت، غادي نحاول نبدا نقطع ولكن حتى النصف ديال هذاك الارتفاع ديالو. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوني. غير باش ناخدو هذوك الاطراف ناخدوهم غير من الفوق فقط كيف ما الفيديو يعني شارح نفسه كنظن. غادي ناخدو هذوك الاجزاء. انا قسمته هنا ل6 اجزاء، ممكن تقسموا حتى ل8 الاجزاء، فما كاين حتى شي مشكل كيف ما كتشوفوا. غادي نبدا نفلح من الوسط ديال هذاك الكيك، وغادي نبدا ناخذ الطروفه ديالي بهذه الطريقه. هذه كتجي سهله وعمليه جدا هذه الطريقه هذه، وكذلك هذوك الاطراف يعني مازال غادي نحتاجوهم. صافي غادي نستمر بنفس العمليه حتى نحيد النصف الفوقاني، وغادي نسقي النصف التحتاني بعد ما غادي يكون الكيك برد. طبعا غادي نسقيه بالحليب يكون بارد. وكذلك الكريم شانتي بعد ما بردت ليا كتصبح على هذا الشكل هذا. غادي نضيف عليها دوك المكونات الاخرى، البسكوي والمكسرات، وكذلك حبيبات الشوكولاته. ممكن ديروا مرصيات ديال الشوكولاته الا ما كانوش عندكم هاد الحبيبات ديال الشوكولاته. وغادي نخلط مزيان بواحد السباتولا من التحت للفوق باش هذيك الكريم ما تهبطش ليا. يعني العناصر دغيا كتنسجم مع بعضياتها كيف ما كتشاهدوا. وغادي نعمر بها الكيك ديالي من الفوق. هذاك النصف الاول غادي نعمرو مزيان بهاد الكريمه هذه.
بعد ما وضعته في صحن التقديم غادي نخوي عليه هذيك الكريم شانتيه كلها، وغادي نحاول ما امكن نركز يعني في التبسيط ديالها، غادي نركز على الجوانب فقط، وغادي نخلي داك الوسط ما امكن يكون تكون فيه كريمه كثيره. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوني. لانه من بعد يعني مازال غادي نحطوا هذوك الاطراف من الفوق، فضروري خاص الكريم تكون كثيره في الوسط وقليله في الجوانب. غتجي بحال شي تله اولا شي جبل صغير. المهم كيف ما غادي تشاهدوا الان فالفيديو يعني واضح جدا، ما فيه حتى شي تعقيدات. صافي غادي نبسط كما قلت لكم الجوانب ونخلي الوسط ما امكن غليظ. صافي وغادي نجيب هذوك الاطراف غادي نحطهم واحد حدا الاخر كيف ما كتشاهدوا. بعد ما بردوا طبعا بالنسبه لهذوك اللي مشقين فما كاين حتى شي مشكل، يعني كيف ما معروف على الكيك يعني كيتشقق ضروري. ف يعني ماشي مشكل، ما كاين حتى شي اشكال. المهم هو المذاق وكذلك المنظر تيجي رائع جدا. وغادي نستفهم كاملين، نحاول ما امكن تقربوهم واحد شويه الى قسمتهم الى 8 اجزاء، ف غادي يجيو احسن، غادي يجيو الاطراف احسن. المهم غادي تقربوهم ما امكن من بعضياتهم باش يلا تكفيكم البلاصه ديالهم. صافي بهذه الطريقه، هذه طريقه اللي هي مبسطه جدا وواضحه يعني بدون تعقيدات بلا حتى شي حاجه. غادي جانبا غادي ناخذ الكريمه السائله، علبه الكريمه السائله تقريبا 200 مليلتر. غادي غندوبها في الكاسرول وغنضيف عليها 2 باكيات تقريبا ديال الشوكولاته الا كانت السوداء او هذه ديال الحليب فما كاين حتى شي مشكل. عندنا تقريبا 130 غرام ديال الشوكولاته بالحليب. بعد ما ذوبت هذاك الكريمه غادي نضيف عليها الشوكولاط بالحليب، وغادي نضيف عليها كذلك ملعقتين كبيرتين من حبيبات الشوكولاته السوداء. صافي وغادي نخلط مزيان حتى يذوبوا العناصر مع بعضياتهم. الكريمه اللي هي سخونه طبعا، ما تدوش على داك الكاسرونه يعني واخا محيده لها واحد اليد فهي من قدماء المحاربين معايا، يعني خدامه معايا الحمد لله. صافي وغادي ندوب هذيك الشوكولاته كيف ما كتشاهدوا، وغادي نخليها تدفى واحد شويه عاد باش نفرغها فوق من الكيك كيف ما غادي تشاهدوا الان. الطريقه اللي هي مبسطه جدا ومذاق خطير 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 ما نعاودش لكم. نتمنى ان شاء الله هذه الوصفه هذه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، فكونوا على يقين ما غاديش تندموا. بعد ما غادي نحط هذا الكيك هذا في الثلاجه غادي نخليه واحد 4 السوايع 5 السوايع حتى تبرد هذيك الشوكولاته مزيان. وغادي نزينها، هنا زينتها بالمكسرات، شويه ديال الكركاع، شويه ديال البيستاش. كيف ما كتشوفوا كتجي رائعه، كتجي بحال شي بركان
او شلالات ديال الشوكولاتة، كتجي منظر رائع جدا. كيك عفوا اللي هو معروف عند الاتراك، لذة لا تقاوم ومنظر رائع جدا. نتمنى ان شاء الله هاد الوصفة هذه تجربوها، فهي تستحق التجربة. كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار هذا. كيف ما كتشاهدوا بعد ما غادي نقسمها غادي تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. روعة روعة روعة. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم. كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار هذا. نتمنى ان شاء الله تخليو ليا جيم، وكذلك تشتركوا في القناة ديالي بالنسبة للناس اللي مازال ما مشتركينش. نتلاقاو ان شاء الله عما قريب. دائما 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 مع الجديد يا اغلى اخوات. بوسة كبيرة لكم وخليت لكم الراحة، وتصبحوا لي على خير.